the relation between the chords of the circle and its center. Do you remember what the meaning of chords? Water. تمام. هو عايز يقول ايه؟ If we have two chords like that, مثلا A, B, and CD, and the circle M. If AB equals CD, then ME equals MF. ده معناه ايه تاني؟ يبقى كده ME equals MF. تاني FAB equals CD. يبقى then ME equals MF. عشان كده بيقول if we have two equal chords in the circle, then they are equidistant from the center. يعني أنا معايا two chords equal زي A, B و C, D مثلا، يبقى they are equidistant يعني على نفس المسافة from the center، من السنتر. والعكس والعكس صحيح. يعني إيه؟ يعني if ME equals MF يبقى AB equals CD. بس خد بالك هو بيقول لك equidistance. كنا اتكلمنا قبل كده على الديستنس عندنا هنا distance from the center، يبقى معناها لازم يكون ME ده perpendicular to AB، و MF كمان must be perpendicular، يعني لازم تكون الانجل دي 90. فاكرين كلمة perpendicular؟ يعني ايه perpendicular؟ عمودي يعني. تمام. والعكس يعني ايه العكس تاني؟ يعني لو انا قلت ان ME equals MF يبقى then AB هيكون equals CD. يعني نرجع تاني كده للكلام اللي هناك. بيقول لي ايه؟ بيقول لي if chords of a circle are equal in length، لو chords are equal then they are equidistant from the center. والعكس بقى اللي هو بيقول لي in the same circle or in congruent circles chords which are equidistant from the center are equal in length. يعني زي ما انا قلت هناك لو العكس يعني موجود، لو ME هي اللي equals MF يبقى معنى كده ان AB equals CD. ماشي كده؟ طيب المفروض ان احنا نعرف مفهوم جديد اسمه central angle. What the meaning of central angle? Central angle is the angle whose vertex is the center of the circle and the two sides contain two radii in the circle. What does that mean? If we have circle M and MA is radius, MB is another radius, then the angle AMB is called central angle. Angle AMB is called central angle because its vertex is the center of the circle, and it contains two radii. يعني عشان ME radius و MB كمان radius يبقى دي كده اسمها central angle. يعني ايه بقى central angle اللي حضرتك عرفتها؟ زاوية مركزية. تمام. طيب في حاجة اسمها arcs. يعني ايه arcs؟ يعني أنا دلوقتي لو أنا معايا السيركل زي اللي هي مرسومة دلوقتي في الرسمة دي، خلاص، وبعدين أنا عندي دلوقتي ده السنتر A B برضه. احنا قلنا إن AMB هنا is called central angle. AMB is called central angle. AB ده كده اسمه arc. arc AB. بس في نقطة بقى عايز أقول عليها كويس. أنا عندي ممكن AB نمشي له كده زي ما أنا علمت دلوقتي، أو أعمله بلون تاني كده. AB ده برضه اسمه AB على فكرة، اسمه arc AB.
بس ايه الفرق بينهم؟ ده كده اسمه ماينور ارك، اللي هو الصغير ده اسمه ماينور ارك، والكبير ده اسمه ميجور ارك. ميجور. يبقى ده اسمه ماينور وده اسمه ميجور. يبقى ماينور دوت اللي هو الارك الصغير، وميجور ارك اللي هو الارك الكبير. وعلى فكرة في نقطة بقى، لو انا مثلا حطيت لك هنا بوينت زي سي، وانت عايز تقول لي الميجور ارك بس مش عايز تقول لي الكلمة، مش عايز تقول لي ميجور ارك اي بي، ممكن تقوله كده اي سي بي. يعني انا الارك ممكن اقوله ب 2 letters او ب 3 letters، بس اهم حاجة ان هو الليترز دي يكون هو اوريدي عدى عليها. يعني انا ممكن اقول دلوقتي minor arc AB، يبقى انا اقصد الارك الصغير اللي هو بالاحمر ده، وممكن اقوله major arc AB، وممكن اقوله ب 3 letters زي ما انا قايل كده اللي هو ACB. تمام. طيب الارك دوت ايه ظروفه بقى؟ ايه ظروفه؟ انا دلوقتي لو انا راسم الارك ده بيكون ليه length وليه measure، ليه length وليه measure. طيب الميجر بتاعه الاول equals what؟ measure بتاعه هيبقى equals measure of opposite central angle، او الميجر بتاع central angle equals measure of the arc. يعني انا دلوقتي اقدر اقول ان measure of arc AB equals measure of angle AMB. بمعنى ان انا لو عندي الانجل دي 70 degrees، يبقى كده الميجر بتاع الارك ده عبارة عن 70 degrees. اوكي، هما الاثنين زي بعض بالظبط. يبقى تاني measure of arc equal measure of opposite central angle. طيب في حاجة كمان اسمها length of the arc. length of the arc يعني الارك ده كمان ليه measure وليه length، له قياس وله طول. length of arc ليه رول كده، بيبقى equals الميجر بتاعه its measure over measure of circle اللي هي 360 times circumference of the circle. What the meaning of circumference لو حد فاكر الكلمة circumference؟ المحيط. المحيط اللي هو ايه بقى؟ المحيط اللي هو 2 باي r. 2 باي ار. 2 باي r. يبقى انا كده عرفت حاجة اسمها central angle، وعرفت حاجة اسمها arc، وقلنا ان measure of central angle equals measure of opposite arc، او العكس measure of arc equals measure of central angle. وعرفت كمان ان الارك ليه measure وليه length، واللينث ليه رول معينة بيجي بيها. نرجع تاني للصفحة بتاعتنا. قلنا الديفينيشن بتاع central angle مرة، وقلنا ان central angle معناها ان هي is the angle whose vertex is the center of the circle and the two sides contain two radii in the circle. وقلنا بعد كده measure of the arc is the measure of central angle subtends this arc and the measure of semicircle equals 180. قبل ما نوصل measure of semicircle، كلمة subtends يعني ايه subtends؟ انا بقول دلوقتي في الرسمة بتاعتي، انا اقدر اقول دلوقتي ان الانجل AMB subtends الارك AB. يبقى يعني ايه subtend كده؟ تحصر. subtend دي بتترجم في العربي كده اللي هي تحصر هذا القوس. تمام. وممكن تقول ان هي opposite arc اللي هي الopposite اللي هي الانجل اللي هي opposite to this arc. تمام. طيب measure of semicircle. What the meaning of semicircle؟ semicircle نصف دائرة. نصف صح، دايرة طبعا. نص دايرة صح كده. semicircle مقصود بيها نص دايرة. طيب هو بيقول لي هنا ان الميجر of semicircle equals 180. طبعا يبقى السيركل كلها، يبقى then the measure of the circle equals كام كده المفروض؟ 360 degrees. ماشي. طيب the length of the arc. The length of the arc equals measure of the arc over 360 times 2 by r. يبقى the length of the arc equals measure of arc over 360 times 2 by r اللي هو times circumference. تمام. طيب length of احنا قلنا الرول دي قبل كده على فكرة من شوية قلناها هناك. طيب the length of semicircle. طبعا semicircle دي اللي هي half circle زي ما اتفقنا. أنا بتكلم مثلا على اللينث بتاع الحتة دي كده بس. يبقى اللينث بتاعها هيبقى ايه؟ ممكن هيبقى باي ار على طول، باي ار. تمام. طيب اللي بعدها بيقول لي in the same circle or in congruent circles. يعني ايه congruent يا جماعة؟ أنا عديتها كام مرة بس المفروض إن احنا قلناها قبل كده. what the meaning of congruent؟ متطابقين.
تناظر. يبقى في الدائرة الواحدة أو في الدوائر المتطابقة. If the measures of arcs are equal, then the length of arcs are equal and vice versa. وده حاجة طبيعية جدا، يعني لو أنا قلت دلوقتي من غير ميجر خالص وكان عندي سيركل زي كده وقلت لك إن مثلا هنا AB ده arc وهنا CD arc تاني، بس أنا قلت لك إن الميجر بتاع الارك ده equal الميجر بتاع الارك ده، يبقى length of the arc AB equals length برضو of arc CD and vice versa. What the meaning of vice versa؟ العكس صحيح. العكس صحيح. والعكس صحيح. في عندي حاجة تانية بقى بيقول لي in the same circle or incongruent circles if the measures of arcs are equal then their chords are equal in length and vice versa. يعني ايه their chords بقى؟ بيقول لك لو انا عندي مثلا circle كده وعندي ده مثلا اسمه قلت يعني وتر. chords يعني وتر، اوتارها هتكون متساوية. فانا هنا AB مثلا وهنا CD كده، حلو، وقلت لك ان AB equals CD. measure of arc AB كده، قلت measure of arc AB equals measure of arc CD. What happens؟ اللي هيحصل إن أنا لو وصلت AB كده وصلت هنا CD فيحصل هنا chord وchord، يبقى الكورد يبقى كده then AB الكورد AB equals الكورد CD، يبقى ده يبقى they، عشان كده بقول لي their chords are equal in length. طب and vice versa يعني العكس بالعكس، يعني لو أنا قلت لحضرتك إن AB equals CD يبقى حضرتك تقدر تقول لي إن arc AB equals arc CD. أوكي. دي معلومة كويسة برضو مهمة، بيقول لي if two parallel chords are drawn in a circle then the measures of two arcs between them are equal. بيقول لي parallel chords يعني لو أنا عندي مثلا دلوقتي قلت إن هنا في chord اسمه برضو AB مثلا وchord تاني اسمه CD they are parallel، يبقى هنا نقدر نقول since إن AB parallel to CD then measure of arc، ركز معايا، الارك AC equals measure of arc BD. تاني if we have two parallel chords then the arcs between them are equal، يعني كده الكورد قصدي الارك AC equals الارك BD اللي هو الأقواس المحصورة بينهم الاركس. تمام، نفس الحكاية بالظبط، بس بقى مش بيقول لي two chords، بيقول لي chord parallel to tangent. Do you remember the word tangent؟ فاكرين كلمة tangent أصلا؟ مماس. نماس بالظبط كده. فبيقول لي إيه بقى لو أنا عندي مثلا ده كده tangent أهو وعندي ده chord parallel للتانجنت ده، هو قطع كده ليه؟ ماشي، فأنا لو قلت دلوقتي إن AB برضو parallel to مثلا XY AB parallel to XY، ايه اللي يحصل كده بقى؟ انا اقول كده في برضو the arcs between them are equal. فين الاركس اللي are equal يا جماعه؟ حد يقولهم لي؟ AX و BX. صح كده، AX يبقى كده measure of arc AX equals measure of arc BX. تمام، شكرا. طيب inscribed angle. inscribed angle احنا اتكلمنا على اول حاجه قلنا central angle. what the meaning of central angle او can you explain what the meaning of central؟ تمام. زاوية مركزية. طيب هنا انا بتكلم على حاجه تانية، دي كده اسمها inscribed angle. هنا angle A B C is called inscribed angle. inscribed angle هتبقى contains two chords، يعني بتكون من chord و chord and its vertex lies on the circle. هناك في central angle its vertex was
the center center of of the the circle. circle. بالظبط كده. السنترال انجل الفيرتكس بتاعتها هي نفسها السنتر بتاعت السيركل، اما الانسكرايبد انجل السنتر بتاعتها بتبقى on the circle. on the circle. طيب what the arc the which the arc that this angle اللي هي angle ABC subtends. يعني الانجل هنا بتبقى subtends arc مين اللي الارك اللي قصادها هنا في الارك؟ AC. AC. بيقول لي بقى ان دي مختلفه شويه عن السنترال. يعني هنا بيقول لي ان measure of angle ABC equals half الارك half measure of arc AC. تاني measure of angle ABC equals half measure of arc AC. طب افرض ان انا عندي central angle، يعني فرضا ان هنا السنتر كده، يا رب تبقى واضحه بس في الرسمه، فانا رسمت كده وكده، بقت عندي انجل اسمها AMC. AMC هنا لو الام دي السنتر يبقى AMC what the type of this angle، يعني الانجل دي ممكن نقول عليها انها انجل ايه؟ central. central angle. يبقى كده ايه علاقة انجل B بانجل M؟ اللي هي ايه علاقة الانسكرايب Half. بالسنترال؟ هاف برضه دي يعني برضه. half. يبقى كده نقدر نقول ان ABC برضه half measure of angle AMC. يعني انا اقدر اقول دلوقتي ان السنترال انجل والارك ليهم نفس الميجر، اما الانسكرايبد انجل هاف الاثنين. يعني لو انا قلت دلوقتي ان الانجل دي 50 تبقى الانجل دي كام كده؟ 75. 100. 100. 100. اتس دبل، تبقى الدبل بتاعتها. ويبقى الارك اي سي الميجر بتاعه كام هو كمان؟ 100. 100. يبقى كده الانسكرايبد انجل هاف السنترال. اوكي، تعالى نقرا الديفينيشن تاني. بيقول لي the inscribed angle is the angle whose vertex lies on the circle and its sides contain two chords of the circle. بعد كده بيقول لي the measure of the inscribed angle is half the measure of central angle subtended by the same arc. يبقى ال inscribed angle half the central angle. تمام. اللي بعد كده بيقول لي the measure of central angle is twice the measure of the inscribed angle subtended by the same arc. طب هو في اختلاف بين دي وبين اللي فوق؟ مفيش اختلاف. هو اللي فوق بدأ بالانسكرايبد فقال half، واللي تحت بدأ بالسنترال فقال twice. يعني ايه twice يا جماعة؟ مرتين. بالظبط كده. بيقول ساعات بيقولها twice وساعات بيقولها double. طبعا double وتوايس هي نفس الحكاية. طبعا هو قال نفس الكلام تاني تحت، بيقول لي بس على الارك، يعني بيقول لي the measure of the arc is twice the measure of the inscribed angle، بس لازم يقول لي subtended by the same arc. قلنا يعني ايه كلمة subtend بقى او subtended؟ محصور بين. التي تحصر هذا القوس المفروض. طيب بيقول لي ايه بعديها؟ بيقول لي the inscribed angle in semicircle is right. طيب انا كنت من شويه صغيرين كده قلت يعني ايه semicircle؟ يعني ايه semicircle؟ half of the circle. half of the circle. فهو بيقول لي بقى ان الميجر of inscribed او inscribed angle in the circle بيكون الميجر بتاعها 180. ده حقيقي طبعا، وهو منطقي، يعني تقدر حضرتك تقوله بسهولة. مثلا دي كده inscribed angle بس drawn on semicircle، بمعنى يعني هنا السنتر of the circle مثلا M، وانا اقصد الانجل اللي اسمها مثلا ABC. دي inscribed angle drawn in semicircle، فهو بيقول لي هتبقى right. ليه بقى؟ الانجل دي opposite للار كده، صح؟ AC. AC. طب ال AC what is the measure of arc AC؟ ايه الميجر بتاعه كام؟ 180. لان هو semicircle صح؟ وطبعا قلنا لسه قايلين دلوقتي ال inscribed angle half opposite arc، half. يعني half 180. half 180 تبقى كام؟ معلش 90. معلش يا مستر، يعني ايه ارك؟ يا راجل معلش عشان انا ما كنتش حاضر من اول المحاضره، بس انا لسه داخل. arc يعني قوس. يعني ايه؟ قوس. قوس. حلو كده. ده كده اسمه arc يا باشا. AB ده اسمه arc. AC اسمه arc.
تمام تمام تمام. BC small كده. طيب يبقى كده measure of angle ABC equals half measure of arc AC، يعني half ال 180 half ال 180 تبقى equals 90 degrees، يبقى الانجل دي كده 90. اوكي. في شوية حاجات بقى على ال described angles. بيقول لي في الأول in the same circle the measures. أنا بقفل الصوت كل شوية يا جماعة، محدش يفتح الصوت إلا اللي هو أوريدي هيشتغل أو عايز يسأل سؤال أو عايز يتكلم. بيقول لي في أول حاجة in the same circle the measures of all inscribed angles subtended by the same arc are equal. فطبعا لو أنا مفهومة جدا بس هنشوفها كده يقصد إيه. يعني لو أنا عندي دلوقتي مثلا inscribed angle زي كده وزي كده وزي كده مثلا، يعني هنا مثلا inscribed angle اسمها ABC، التانية اسمها ADC، والتالتة اسمها AFC مثلا. لو حضرتك خدت بالك ABC angle ABC angle ADC angle AFC all of them subtended the same arc equal اللي هو equal AC. مالهم؟ أيوه half to هنا بيقول لي angle أيوه اتفضل. هتبقى التلاتة بيساوي بعض، هتبقى A B C equal A D C equal A F C equal C A 2 C A half of CA half I'm sorry تساوي half نص طول. measure of AC أو half measure of C، صح جدا كده. طبعا هنا angle B وانجل D وانجل F all of them are inscribed angle subtended the same arc، ماسكين نفس الارك او ماسكين نفس الارك. واحنا قلنا ال inscribed angle اللي هم subtended the same arc بيكون R equal in measure، والمستر دلوقتي شرح هم ليه equal، لان هم كلهم كل واحده منهم بتكون half نفس الارك اللي هو half DC. تمام. طيب اللي بعديها in the same circle or in any number of circles the measures of the inscribed angles subtended by arcs equal measures are equal. طب دي مختلفة عن دي اختلاف بسيط جدا. يعني لو أنا عندي سيركل زي كده وعندي arcs، قصدي عندي inscribed angle زي كده inscribed angle تانية زي كده، بس أنا قلت مثلا دي A B C والتانية مثلا X Y Z. أنا قلت لك إن measure of arc AC equals measure of arc XZ، يبقى كده أقدر أقول إن measure of angle B equals A measure B equal تبقى C ولا ايه؟ what measure of angle B equals Y. what طيب آخر معلومة في الجزئية دي بيقول لي in the same circle or in any number of circles the inscribed angles of equal measures subtend arcs of equal measures. هي نفس اللي فوق بالظبط بس معكوسة. يعني ايه؟ يعني انا قلت measure of angle B equals measure of angle Y، يبقى معناها measure of arc AC equals measure of arc X. يبقى هي لو الانجلز equal يبقى الاركس equal، ولو الاركس equal يبقى الانجلز كمان equal، يعني هي حاجة واحدة. ندخل في تقسيم تاني شوية. مفهوم اسمه cyclic quadrilateral. cyclic quadrilateral. What the meaning of cyclic quadrilateral? What the meaning of the word quadrilateral لو حد فاكر أصلا؟ يعني إيه quadrilateral؟ شكل رباعي. بالظبط ده شكل رباعي. طب لما أقول قبل منه cyclic، لا ده حاجة تانية بقى. يعني إيه بقى cyclic؟ مش رباعي دائري، رباعي دائري. دائري. لو قلت الديفينيشن بتاعه cyclic quadrilateral is the quadrilateral you can draw circle passing through its vertices. يعني
ده كوادريلاترال انا مش عارف اسمه ايه، يعني مش لازم يكون هو كوادريلاترال وخلاص، متكون من 4 سايدز. مش السايدز مش ايكوال هنا، انا قصدي هنا ان السايدز متكون من 4 سايدز. تمام. if you can draw circle passing through its vertices، لو قدرت تمشي سيركل من its vertices. يعني ايه vertices؟ vertices يعني رؤوس يعني. يبقى انا قدرت تمشي سيركل من رؤوسه زي ما المستر قال، يبقى ده كده اسمه سايكليك كوادريلاترال، اسمه سايكليك كوادريلاترال. طيب انا اعرف ازاي السايكليك كوادريلاترال؟ هم له 4 شروط. الشروط دي لو موجوده يبقى هو سايكليك. باي ذا واي، طالما انا رسمت سيركل هرجع اقول حاجه صغيره. طبعا لو انا اوريدي رسمت كده سيركل عامله كده مثلا، ورسمت كده، ده اسمه سايكليك من غير ما تقدر تثبت، من غير ما تثبت اي حاجه. ليه؟ لان هو حقق الشرط الرئيسي اصلا. ايه الشرط الرئيسي؟ ان انا قدرت امشي سيركل passing through its vertices. طالما قدرت تمشي سيركل بالفيرتيك باي اتس فيرتيز، يبقى ده كده بقى اسمه ايه؟ سايكليك كوادريلاترال. طب امال ايه بقى الشروط الاساسيه؟ انا لو عندي دلوقتي كوادريلاترال، اول شرط لازم بس اركز فيه شويه. لو انا عندي كوادريلاترال زي كده، وعايز اقول ان هو سايكليك، ازاي؟ بصوا بقى يا جماعه، طبعا هو عندي 4 properties للسايكليك كوادريلاترال. اول property اللي انا هقولها هنا: if you have two angles drawn on one side of it equal in measure. نركز مع بعض تاني، أقول تاني. if we have two angles drawn on one side and in the same side، في نفس الاتجاه كمان، are equal in measure. طبعا الكلام كده شافه مش باين، بس بصوا كده في الرسمة دي. لو أنا قدرت أقول مثلا angle BAC equals angle BDC، يبقى كده ده سايكليك. تاني انجل، وركز معايا شويه برضو تاني. لو انا قلت انجل اسمها بي اي سي، هي بي اي سي مرسومه على انهي سايد كده؟ PC. سي بي. بي سي او سي بي. مين بقى اللي زيها مرسومه تانية على البي سي؟ بي دي سي BDC. لو انا وصلت مرسوم على سي بي برضه. بالظبط كده، الاثنين دول مرسومين على مين؟ على السايد اللي هو اسمه بي سي. لو انا قدرت اثبت ان هم ايكوال ان ميجر، يبقى ده سايكليك. ولو هم كانوا ايكوال ان ميجر، قصدي ولو كان هو سايكليك، يبقى انا اقدر اقول ان هم ايكوال ان ميجر على طول. تمام. طيب هم دول بس اللي موجودين في الشكل؟ لا طبعا، ممكن كل سايد إذا يبقى، تمام. كل سايد تقدر تطلع عليه 2 انجلز. يعني انت معاك 4 سايدز، يبقى نقدر نطلع على كل اثنين منهم انجل. فانا مثلا لو انا اخترت دلوقتي سايد اللي هو دي اي، مين يقول لي الانجلز اللي مرسومين على دي اي لو حد فهم اللي انا قلته اصلا؟ يبقى اي سي دي، اي سي دي، اي بي دي، دي صح. والثانيه اي سي دي، احنا قلنا اي سي دي، والثانيه انت قلت اي بي دي. ABD. ممتاز. ACD and ABD كويس جدا. طيب في برضو تاني، بس انا هختار السايدز بس. لو انا قلت على on AB drawn on AB، مين التو انجلز اللي مرسومين على AB؟ ADB و ACB ADB و ACB. دي و ACB. ممتازين جدا، تمام، شكرا يا مستر. طيب اخر سايد DC، مين يقول لي الانجل؟ دي بي سي ايكوال تاني. هتبقى لا انت قلت تاني كده، انا قلت on DC. قول لي الانجل تاني، معلش ما دي سمعتهاش. سي، هتبقى سي اي دي، وهتبقى دي بي سي دي بي سي and دي اي سي. ايكوال. صح كده؟ انت قلت كده تقريبا، انت قالت كده برضه. تمام، ممتازين جدا. ده اول شرط، لو هو موجود يبقى ده سايكليك، ولو هو سايكليك يبقى الشرط ده لازم يكون موجود. طيب ايه تاني؟ نقول ايه تاني؟ بيقول لي في شرط سهل جدا، بيقول لي each two opposite angles are supplementary. Do you remember the word supplementary؟ يعني متكاملتان. يعني ايه متكاملتان؟ يبقى مجموعهم كام؟ measure 180. 180.
طب فين الاوبوزيت انجلز هنا؟ انجل مين مع مين مثلا؟ يعني ميجر اوف انجل A مع C ودي مع يعني B. كده تقدر تقول ان A بلس C equals 180 ومين تاني؟ وميجر B C بلس plus B ميجر D equal equals كام؟ 180. تمام جدا. طيب اخر حاجه بقى في السايكليك دوت حاجه اسمها exterior angle. ايه هي بقى الاكستيريور انجل؟ نركز مع بعض شويه. فاكرين اكستيريور؟ احنا اتكلمنا عن الاكستيريور قبل كده بس كان بالنسبه للتراينجل. يعني ايه اكستيريور؟ الزاوية. الخارجه. تمام. فبيقول لي مثلا فرضا حضرتك هنمد ده كده كده وبعدين بقى عندي انجل جديده اسمها كده اكستيريور انجل. يا جماعه في صوت مايك رهيب عندي. طيب angle DCE as exterior angle. بيقول لك لو كان في exterior angle its measure equals the interior angle at opposite vertex. interior angle at opposite vertex. مش فاهمين؟ يعني دي DCE دي بره دي exterior equal الانتيريور اللي جوه بس اللي قصادها. يعني ايه؟ ايه الفيرتكس هنا measure A C. يعني. ايوه أو يبقى ايه ايكوال الاوبوزيت ليها اللي هي A. يعني انا قلت هنا measure هتبقى measure of angle DCE equals measure of angle A. طب لو انا عملت الانجل خارجه هنا كده تبقى الانجل دي مثلا اللي هي B اللي هي AB F مثلا. هتساوي ميجر دي equal angle D. يبقى angle ABF equals angle D. يبقى الاكستيريور angle equals the interior angle at opposite vertex. interior angle at opposite vertex. تعالوا نقرا ده كده بسرعه. Mr. Azam Shurab how to teach math. Black small square in the same circle. The measures of all inscribed angles subtended by the same arc are equal. Black small square in the same circle, or in any number of circles, the measures of the inscribed angles subtended by arcs of equal measures are equal. Black small square in the same circle, or in any number of circles, the inscribed angles of equal measures subtend arcs of equal measures. Black small square the cyclic quadrilateral is a quadrilateral figure whose four vertices belong to one circle. Black small square if two angles subtended by the same base and on the same side of it have the same measure, then their vertices are on an arc of a circle and the base is a chord of it. Black small square each of the rectangle, the square, and the isosceles trapezium are cyclic quadrilaterals, while each of the parallelogram, the rhombus, and trapezium, that is not isosceles, are not cyclic quadrilaterals. نرجع تاني للكلام دوت. هنا بيقول لي definition of cyclic quadrilateral. Cyclic is a quadrilateral figure whose four vertices belong to one circle. بيقول لي if two angles subtended the same by the same base and on the same side of it have the same measure, then their vertices are on an arc of a circle and the base is a chord of it. دي كده يا جماعة اللي هي المعلومة دي اللي احنا كنا راسمين فيها كده وكنا بنجيب السايد ونقول مثلا تو انجلز دول مرسومين على السايد فبيقول لك السايد ده هيبقى كورد في السيركل. يعني انت رسمت سيركل كده هيبقى ده كورد inside the circle. طب امال ايه اللي بعده دوت؟ بيقول لك each of rectangle, square and isosceles trapezium are cyclic. من غير حتى ما تتسأل يعني طبعا في اثباتات للكلام ده. rectangle وسكوير اعتقد معروفين. يعني ايه trapezium؟ شبه الحال بس يعني ايه isosceles بقى؟ لان هو مش بيقول لك اي trapezium هو بيقول لك isosceles أو مستقيم متساقين. دولت كده cyclic. while each of parallelogram, rhombus and trapezium that is not isosceles are not cyclic. يبقى الباراليلوجرام يعني ايه باراليلوجرام؟
متوازي الأضلاع. متوازي الأضلاع. رامبس. معين. والترابيزيوم قلناها مرة not، بس not isosceles يعني اللي هو غير متساقين are not a cyclic quadrilateral. طيب بعد كده بقى ده اللي احنا قلناه البروبرتيز الثانية. فبيقول لي in cyclic quadrilateral each two opposite angles are supplementary. واتفقنا يعني ايه supplementary تاني برضه، يعني ايه supplementary؟ متكاملة. تمام. بعد كده بيقول لي the measure of the exterior angle at a vertex of cyclic quadrilateral is equal to the measure of the interior angle at opposite vertex. واحنا اتكلمنا برضو على ال exterior angle. بعد كده هو بيقول لي ال four properties على بعض.